معكم شيف حسن بوخطرة بروفيسور دو باتيسري. اليوم ان شاء الله غادي نديرو واحد ان اونتروني هو لو تشيز كيك. بالنسبه قبل ما نعطيو لي زانغريديون حاولوا تابونيو معنا بعدا وتفعيل الجرس باش يتكثر المشاهده، باش يمكننا حنا نعاودو نديرو دي ديمونستراسيون، كتعاونونا باش نديرو دي ديمونستراسيون. بالنسبه للتشيز كيك كنعرفوا بان كنشريو بسكوي كنهرسوه كنديرو شويه الزبده. انا ما غاديش نشري بسكوي، انا جو في لي بريباري غادي نصوبو بالكرامبل، يعني اي حاجه غنصوبها ديالي انا. نقدر ما يمكنناش، ما كايناش اون ديفينيسيون اننا حنا شفناه كيتصوب بالبسكوي نمشيو حتى حنا نشريو البسكوي ونصوبوه. راه يمكن لك تفاريي على حسب لوكو ديالك. انا غادي نديرو بالكرامبل هنا كرامبل باسكو لو كرامبل عنده واحد لوكو تري تري بون. اول حاجه غادي نبداو نشوفوا شنو هو الكرامبل، نعطيو المقادير ديال الكرامبل. بالنسبه للكرامبل عندنا 100 غرام ديال لي زاموندون بودر، 100 غرام d'amande en poudre، 100 غرام دو فارين، 100 غرام ديال لا فارين، 100 غرام ديال الزبده، 100 غرام دو بور، 100 غرام ديال السكر، 100 غرام دو سكر et un peu de cannelle. D'accord. Alors on a كلشي قد 100 100 غرام. D'accord. La première des choses on commence. Alors بالنسبه للطريقه سهله انا تنحاول نبسط معاكم بزاف. غادي نديرو الزبده نقطعوها اون بتي مورسو، دو بريفيرونس الزبده تكون خارجه باش تجينا ساهله في الميلونج. هنا هاد الكرامبل ساهل ماشي سا دوموند با. نزيدو عليها السكر 100 غرام دو سكر، 100 غرام ديال السكر. غادي نحركو هاد الميلونج اللي كنحركو السكر مع الزبده كيتسمى لو تيرم صابلي بالنسبه لي زيليف ديال لي زيكول اوتوليير. هادشي اللي كنصوبو دابا هادشي راه مزيان لي زيليف ديال لي زيكول اوتوليير، ومزيان ديال حتى الناس اللي ما تيقراوش في ليكول اوتوليير. فوالا تنحركو. من بعد ما تحركو هادو ها شتي تخدمو، غادي نزيدو لي زاموندون بودر، اللوز مطحون. هذا اللوز انا كنشريه وكنفسخو وكنطحنو راسي باسكو لي زاموندون بودر اللي تيتباعو دابا ولاو كيخلطوهم بالحمص. سي بور سلا لي ماكارون ما تيطلعوش، تقولوا علاش ما كيطلعوش، كون الحمص مخلطينو بالحمص مالوغوزمون. فوالا نزيد لا كانيل وغادي نجمع هاد لاباط هكا. شتيو لاباط هي من تعجنات كي كتولي صافي. غادي نقطعها دابا، غادي نطاليها هنا على السيباط. حنا ايطالينا هاد لاباط هذا وخدينا واحد شويه درناهم هانتوما كيتشوفوا بحال شي كويرات صغيورين بور لا ديكوراسيون. بالنسبه لكم الا بغيتو ديروا بالنسبه لهاد الكرامبل هذا ايطالي هاد لابارتي وهادو درتهم سو فورم دي بتيت بول بور لا ديكوراسيون. داكور. بغيتو نتوما تصوبوهم تشريو لي بسكوي وبيان سور غادي تطحنوا البسكوي وتخلطوه مع الزبده غاديروا في لو سيرك. بغيتي ديروا هاد لا ميثود دو كرامبل، انا درت هاد لا ميثود ريفيزيتي، كندير ديما شي حاجه ديالي انا. هادي كتعطي ان تري بون غو باسكو فيها لي زاموند وعارفه شنو كندير، فيها لي زاموندون بودر، فيها لو بور، فيها الكانيل، فيها دو برودوي دو كاليتي. دونك غادي ندخلو يطيب هذا وغادي نتلاقاو من بعد. صافي تقريبا 180 درجه واحد 10 مينوت غير تيطيب هذا الكرامبل. بالنسبه دابا لا كريم ديال تشيز كيك عندنا غنديرو 6 ديال لي جون دوف، 6 ديال الصفر ديال البيض، دونك 6 جون دوف، 250 غرام دو سكر، 250 غرام ديال السكر. عندنا لو فروماج 300 غرام دو فروماج 300 غرام دو فروماج اي 4 فوي دو جيلاتين. داكوغ. نعاود معاكم 6 ديال الصفر البيض، 250 غرام ديال السكر، 150 غرام ديال الفرomage. بالنسبه لهاد الفرomage يمكن لكم ديروا ان فرomage موان شير، ديروا فرomage اقل ثمن
انا كنفضلها في لا دير فيها ما كنديرش لا بيبليسيتي مي انا كنفضلها وصافي. بالنسبه لكم راه دير اي فرماج رخيص با بروبليم داكور. الوغ وعندنا واحد السيطرو ديال لا كريم فريش. نعاود معكم لا غوسيط الله يخليكم. 6 ديال الصفر ديال البيض، 250 غرام ديال السكر، 4 الوراق ديال الجيلاتين، 300 غرام ديال الفرomاج. حنا جوج 150 هي 300 غرام اخرى ديال الفرomاج. وعندنا السيطرو ديال لا كريم، ها هي عندها درتها هنا في سميتو، هي اللي غادي نمونطي. الوغ نبدا اول حاجه اللي غادي ندير غادي نمونطي هاد لا كريم. هادي هي الاولى تطلع سون سكر ريان دو. الوغ بالنسبه لا كريم فريش ما خصهاش تطلع بزاف، شويه شتي جوست صافي احبس. لا كريم فريش ما خصهاش تطلع بزاف، دونك غادي نحيدها. دونك ملي غادي نديرها في هاد لاباسين حيت غنخدم بهاد الباتور، وندخل لا كريم فريش الثلاجه. فوالا. الوغ دابا ندوزو لا بريباراسيون ديال لا موز ديالنا. غنديرو السكر يطيب، نديرو السكر داكوغ. السكر غنديرو معاه شويه الماء، دايما السكر باش كنبغيو نطيبوه كنديرو جوست يلاه باش نغطيو ديك لا سيرفاس ديال السكر. وغادي نديرو يطيب. شتي لي 4 فيوج جيلاتين غنديرهم هنا في الماء، نخليهم هنا ولي فيغ ترومبي دون دو لو فرواد. دايما الماء بارد كنقولو الفيوج جيلاتين في الماء بارد. الوغ غنديرو الصفر ديال البيض هنا، 6 ديال الصفر ديال البيض. فوالا. الوغ درنا هاد لي جون دوف هنا، غنديروهم مونطيهم. السكر خصو يطيب في 121. الوغ الا كان عندنا ان تيرمومتر كنستعملو ان تيرمومتر، ما كانش عندنا ان تيرمومتر كنهزو شي شويه بمعلقه، نهزو شي شويه السكر بمعلقه وكنديرو شي كويس ديال الماء بارد، وداك السكر غير كيبرد شي شويه كنهزو كنشوفو يفورم اون بول، كيدير بحال شي كويره صغيره. داك كنعرفو ديك الساعه بلا طاب ولا وصل 121 داكوغ. انا نعاود معكم ليكسبليكاسيون. كندير السكر يطيب مع الماء وكندير ان تيرمومتر، ملي كيتعافي الشالي 121 درجه كنعرف بان السكر ديالي صافي طاب جاغي. الا ما عنديش ان تيرمومتر كنهز واحد، بقى نهز مره كنهز واحد شويه السكر كنديرو في الماء بارد، وديك ديك شويه السكر اللي السيرو اللي كيطيح في داك الكويس كنهزو وتنقلبو. الا ولا لي بحال شي كويره صغيره كنعرفوا بان راه وصل 120 درجه. سي كلير. دونك 21 درجه غادي نبداو نخدموا به. الوغ من بعد ما طاب السيرو دابا غادي نخويه هنا اونفيلي. هذا الصفر بالبيض هذه كتسمى اباغاي ا بومب. بالنسبه لي زاليف اباغاي ا بومب. اباغاي ا بومب سي لي جون دو اباغاي بالنسبه لي زاليف les élèves ديال ليزيكول hôtelières ولا لي سونتر دو فورماسيون. Les jaune d'œuf appareil à pompe c'est des jaunes d'œuf montés plus le sucre cuit à 121 degrés. ماشي تقول لي جون d'œuf plus le sucre وتحبس وتقول appareil à pompe. C'est des jaunes d'œuf montés plus le sucre cuit à 121 degrés, c'est sûr, d'accord. هنا خليت واحد شويه السيرو سخون وغادي باش غنخوي فيه هاد لي فيوج جيلاتين نعصروهم داكوغ. نعصروهم مزيان نحرك حتى نشوفهم تيدوبو. فوالا حتى يدوبو. الا ما بانوش ما دابوش راه نضرب السيرف شويه حتى يدوبو. فوالا وغادي نخويهم عاوتاني هنا. فوالا
الكرامبل ديالي ها هو طاب الشكل كيفاش كتشوفوا. هادو بور لا ديكوراسيون ما خليتهم هنا. من بعد غادي نقبضوا غادي نطحنوا وغادي نزيد غادي نوريكم ملي غادي نطحنوا عاد غادي نتلاقاو. دونك خليتو يبرد شي شويه عاد غادي نطحنوا. نتوما طحنوه باش ما كان غنطحنوا 1 2 3. نتوما الا بغيتو تكون كاسيو ان رولو ولا شي حاجه خصك تولي فرس سي كلير. الوغ من بعد ما طحنا الكرامبل ها ان تري بون غو في هذا الكرامبل. نزيدو عليه دابا شويه ديال الزبده. نجمعو الزبده. ومن بعد هنا قبضت هاد لا بلاك وهذا الساكل فاش غادي ندير. دونك غادي نشد. من بعد غادي نخوي هذا هنا وغادي نطاسيوه هنا. هنا كتشوفوا الي بيان ليس صافي. دابا سي بون هذا سالينا منه. يلا هنا عندنا هذيك لاباراي بومب يعني الصفر البيض اللي زدنا عليه السكر والجيلاتين. عندنا هنا لا كريب اللي طلعنا داكوغ وعندنا الفرomاج. دابا هادو الفرomاج غنزيدو على هاد لاباراي بومب داكوغ. غنزيدو هاد الفرomاج عليها. غادي نحركو. ونزيدو لا كريم وكنحركها بشويه. فوالا شتي كي كنحرك من الفوق للتحت من التحت للفوق من التحت كنجبد نقلبها. فوالا غادي نخوي لاباراي هنا. غادي نخوي النص. عندك انا هذا درت فيه نزيد فيه شويه ديال هنا وغادي نبداو ليبا. هنا دائما vous commencez par les bords هنا درتو à l'intérieur درت دي سوريز حيت لهم العظم ديالهم غنديرو هنا. نتوما اللي ما تياخذش اللي ما كيبغيش لي فروي روج يدير شوكولا يدير كراميل يدير اللي بغا ولا يخليه طبيعي. فوالا دابا غادي نعمر. فوالا من بعد ما نيسينا داكوغ نبغيو ندخلوه للكونجيلاتور حتى تيشد عاد نديرو له الفينيسيون ديالو داكوغ. من بعد نتلاقاو ان شاء الله. بعد ما درنا سميتو يبل ما بل دابا غادي نوجدو ان كولي دو. انا درت هنا ان كولي ديال لي سوريز بيسكو درت لي سوريز لداخل غندير دابا ان كولي دو سوريز. بالنسبه لان كولي دو سوريز شديت غير لي سوريز حب الملو حيدو العظم وطحنتو وصفيتو. عندي هنا تقريبا 100 غرام ديال العصير وعندي 20 غرام ديال السكر. دونك ديما ان كولي ما خصوش يكون حلو بزاف سا ديبون. وعندي ورقه الجيلاتين ها هي. دونك اول حاجه اللي غادي ندير نشد ورقه الجيلاتين ونديرها في الماء. ديما الفولي ترومبي دون دو لو فوا هكا. غنشد هاد الكولي غادي ندير اون كاسكول غادي نتيديه غير نفيه ما غاديش نطيبو غير يدفى. علاش؟ باش ندوب فيه الجيلاتين ونزيد مع السكر
فوالا غنديرو يتيد صافي. الوغ من بعد ما دفينا هذا سخنا شي شويه باش يذوب لنا فيه الجيلاتين، بدينا نعصرو على الجيلاتين هذا ونديرو هنا وغادي نحركوهم حتى يذوبوا. حتى ميبقاوش يبانو لنا حتى يذوبوا. نشدو بسم الله. الوغ من بعد دابا غادي نخوي الكولي ديال سميتو ديال الملوك على لونطخومي ديالنا، نبداو نقيطالو دوسمون. فوالا خليو الساكن. الوغ من بعد ما درنا الكولي وبرد، حنا فاش حيدنا الساك شوفوا المونتاج كي داير، شوفوا المونتاج ديالها، يعني شتي داك الكرامبل كي داير ولا موس كي دايره والكولي ديالها. دونك حنا غادي نقطعوها باش غادي نشوفوا لونطخومي كي دايره. داكوغ. دونك حنا غادي نقطعوها دابا باش نشوفوا. ملي تبغيو تقطعوها خليو شي شويه ديكونجلا. فوالا. الوغ هانتوما كتشوفوا النتيجه ديالنا. سي دي تكنيك لي ساهلين، يعني اي طريقه باش كنوصلوا لكم راه ساهله بزاف. يعني اي واحد كيبغي يدير اون فورماسيون في لاباتيسري غير يتبع هاد لاشين ديالنا غادي يلقى دي كور ساهلين. حنا ما تنخبعوش، ما كنعطيوش دي غوسيت خاطئين، ما كنجيبوش دي غوسيت هكاك على الله ولا شي حاجه. راه دراسه كنقريو بها. وحتى كتشوفوا هانتوما لي زونطرومي كي سون ديالنا كي سون سامبل. داكوغ. L'harmonisation des couleurs, le logo, c'est un très bon un entremets. Les زعما عنده واحد لوغو زوين ماشي ني با ترو سكري. دونك تنتمناو انكم تكونوا استفدتوا. عاونوا شي شويه بلايك الا كان عندكم شي دي رومارك عافاك صيفطوا لنا. الا كان شي غوسيت بغيتوها قولوها لنا وحنا غادي نقدروا نخدموها لكم. كنتمنى ان هاد الدسر انه يكون عجبكم، والى اللقاء في حلقه مقبله ان شاء الله. دابا انا غادي نذوق وغادي تسمعوا لي نتوما، حقكم الجنه ان شاء الله. هانتوما كيما كتشوفوا شتي كي داير لا بار دو غاتو كي دايره. والى اللقاء.